السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من انتي اخصائية ابنك، والنهاردة هنطلع صوت الكاف. صوت الكاف من اسهل الاصوات، بس مش عارفة ليه كل ماما حاسة ان هو حاجة تقيلة جدا، وابني بيقول لي تتوت، وابني بيقول لي تتاب، وابني بيقول لي وانا متضايقة ومش عارفة اعمل ايه. هو اسهل ما يمكن، اسهل من اي صوت تاني، لانه ما فيهوش تمرينات انت بتعمليها في عضله الفك، فبالتالي انت بتشتغلي معاه على طول. كل اللي بتعمليه ان انت بتمسكي عصايه الخافض او صبعك وبتحطيه في نص لسانه. نص لسان ايه الطفل، وتعملي ايه؟ كا كا. هو بيقول لك تا تا، تقولي له اول ما بتضغطي في نص اللسان. جربي كده ابنك اللي جنبك بيقول لك تتوت، تتاب، سوتالاتا. جربي جنبك وهو قاعد، وحطي صبعك في نص اللسان بالراحه، في نص اللسان، ونعمل ايه؟ كا كو كي، فتحه وضمه وكسره. كا كو كي. ونحط الكلمه في اول الصوت، في اول الكلمه كتاب، كتكوت، وفي نص الكلمه مكتب، وفي اخر الكلمه بنحط شباك. هاتي من ده كل الكلمات اللي في اولها كاف ونصها كاف وفي اخرها كاف، وابتدي تدريب تدريب تدريب. تمام؟ الصوت ملوش اي تمرينات نهائي، بيطلع في ما بين شهر وشهر ونص، بتخلصيه على حسب طبعا استجابه الطفل. وفي فروق فرديه، على طول اقول في كل الفيديوهات في فروق فرديه بين الاطفال. في طفل استجابته بتبقى عاليه، وطفل استجابته بتبقى بطيئه. خليكي معاه، ولو اديتيله يوميا كا كو كي وعلى طول عملتها له زي اغنيه، وتبتدي تقلديها وتبتدي تقولي له كا كو كي بالاشاره، اعمليها زي لعبه، هيعمل معاكي على طول، وهتلاقي الصوت خرج معاكي على طول، مش هياخد منك وقت. الصوت التاني صوت الجيم. صوت الجيم نفس طريقه صوت الكاف. هنقول جا جو جي، فتحه ضمه كسره، في نص الكلمه وفي اول الكلمه وفي نص الكلمه وفي اخر الكلمه. تمام؟ وتبتدي على طول معاه جا جو جي، بيخرجوا من نفس المخرج، فبتبقى سهله جدا. الصوتين دول من اسهل الاصوات اللي بتخرج معاكي على طول، بس عايزه مداومه، لان مش تعمليها مره كل اسبوع، مره كل اسبوعين. والله انا عملت لكن هو ما نطقش الصوت، لا. انا بقول لو انت ماما قعدتي عملتيها يوميا هتلاقي الصوت خرج معاكي بمنتهى السهوله. عارفه ليه؟ لان انت اخصائيه ابنك. السلام عليكم ورحمه الله.